في مرة من المرات أحد الآباء حكى لي على حكاية. إيه الحكاية دي؟ جاله واحد قال لي: يا أبونا عاوز أعترف عندك. قال له: تعترف بإيه؟ قال له: أنا شغال نجار، وعشان اسمي عبد المسيح عبد المسيح عبد المسيح عبد المسيح ربنا اداني نعمة، فأنا ماسك شغل الكنايس كلها، يعني من كنيسة لكنيسة عندكم نجار. فأعمل مرمة دكك، أعمل مرمة صناديق، أعمل مرمة منجلية، أشغل تصليحات، أشغل كراسي جوه الكنيسة، يعني نجار. قال له: كويس. قال له: بقيت معروف؟ قال له: كويس. ومشهور؟ قال له: وإيدي حلوة؟ قال له: قال له: بس عندي مشكلة واحدة. قال له: إيه؟ قال له: إيدي الحلوة دي إيدي خفيفة. إيد إيه خفيفة؟ قال له: يعني إيه؟ قال له: يعني أنا بصراحة حرامي. قال له: بس أنت جاي تتوب؟ قال له: أنا جاي أتوب. قال له: بس قبل ما تقول لي الله يحلك عايز أقول لك أنا بسرق مين. قال له: بتسرق مين؟ قال له: أنا بسرق ربنا نفسه. قال له: إزاي؟ قال له: أنا نجار، أعرف أطفش أي صندوق من تحت، أنا بيقفلوا عليا الكنيسة عشان أفضل أصلح في الدكك، أنا بدخل على الصناديق أعرف أطفش بحاجة كده، أدخلها وافل الخشب عن بعضه وأدخل كل الفلوس في جيبي، الفكة أرجعها تاني وأقفل عليها، والتقيل أحطه في جيبي. فأنا بص يا أبونا، أنا عارف إن أنا ما ينفعش تقرا لي التحليل، ما ينفعش تقرا لي التحليل، لأن أساسا لو سرقت قسيس دي مشكلة، لكن أسرق ربنا نفسه وأحط إيدي في جيب ربنا وما اختشيش وأنا جوه الكنيسة اللي كل أيقونات القديسين بتتفرج عليا ومد إيدي، لا، دي ما تتغفرش. فأبونا سأله سؤال، قال له: أنت بتعمل كده ليه؟ قال له: هقول لك ليه. أنت جاي ليه يعني ما دام أنت شايف إن؟ قال له: أنت جاي ليه؟ قال له: أنا هقول لك ليه. لأن أنا كل مرة كنت أسرق كان ضميري يوجعني وأوقات أعيط، يعني عمر ما ضميري برد لغاية النهاردة، لأن من كتر الجريمة ما كبيرة مش عارف أتعود عليها، لسه رافضها. وكل مرة أقول آخر مرة، كل مرة أقول آخر مرة. أقول لك حاجة يا أبونا، أنا عملت مطانيات. أقول لك حاجة يا أبونا، أنا عيطت كتير. واقول واوعد الست العذراء واوعد ماري جرجس واوعد صاحب الكنيسه اللي انا فيها ان مش هعمل كده تاني، يومين ثلاثه ابرد واعمل كده تاني، وبعدين ضميري انبني وبعدين اعمل كده تاني. فانا بقالي كتير بين قوسين 12 سنه بتاعت الست دي بحاول ومش قادر. فقلت مفيش غير حل وحيد، اجي للمسيح برجليا ويمكن لما اعترف قصادك يبقى في فايده. أبونا ببساطة قلب قال له: خير ما فعلت، وخده. قال له: استناني في الآخر. فضل مستني، جاله هاجس إن أبونا هيبلغ البوليس أبونا هيوديه في داهية يعني. هو عارف طبعا إن أبونا ما ينفعش يعمل كده، بس بلعنكوا الشيطان قال له: اجري اجري اجري، هو مستنيك ليه؟ انت هتبص. فضل بقى واقف على الباب بتاع الكنيسه، 2 امناء شرطه جايين بالبوكس ياخدوه، فهو في حاله رعب، بس حاجه فضلت مخليه قاعد. ابونا كان ليه غرض تاني. عارفين ايه الغرض ده؟ بعد ما كل المعترفين روحوا ابونا خده. كانت الكنيسه بقت الساعه 2 الظهر 3 الظهر كده، الدنيا بقت فاضيه شويه. دخلوا هما الاثنين، قال له: اقلع الجزمه، وقلع الجزمه وفتح ستر الهيكل. قال له: اسجد معايا. قال له: يا ابونا بقى بيكلم ربنا، قال له: يا ابونا السماوي، ابنك وانا بنتلمس مراحمك، هو حاول كتير يبطل الخطيه اللي مش قادر عليها، لكن انت ممكن يا رب تقدر تخليه يبطل. وابونا ابتدى يبكي والواد بكى. بليف ات اور نوت، بعد 5 سنين هذا النجار اترسم اغنسطس وبقى شماس. ما كانش هيعرف يعملها لوحده، كان محتاج الوقفة دي قدام المسيح يعلن فيها إفلاسه. بقالي 12 سنة صرفت كل فلوسي، مفيش دكتور ولا إرادة ولا أي حد اداني حل. نبقى واهمين
لو كان هناك باسم غيره ينبغي أن نخلص. ملناش غيره، ملناش غيره، من الآخر كده ملناش غيره. يبقى النقطة الأولانية عينه عليا وعارفنا أنا عاوز إيه ومحتاج إيه. النقطة التانية هو مش مستني إنك تستحمى وتروح له، روح له بعملك بس تكون ناوي، زي ما الواد الحرامي ده عمل، كان عاوز يتوب ومش عارف، كان يعتقد إنه عشان سرق الكنايس ملوش توبة. لا، ليك مهما كانت خطيتك. حتى لو كنت مريم المجدلية اللي كان فيها 7 شياطين، حتى لو كنت مريم المصرية اللي قعدت 7 سنين تمارس الزنا، بقت قديسة. عاوز الأول يطمن على أختي لأنه ناوي يتزوج في بيت أبي وأمي، وإحساس أختي إنها ثقيلة على أخويا تعب نفسيتها جدا، وحاسة إن هي معطلة في الارتباط، وأرادت تاخد شقة إيجار وتستقل بحياتها، ولكن رفضنا أنا وأخي، وعرضت عليها تيجي تعيش معايا فرفضت. والموضوع إن أختي أصبحت طول الوقت مكتئبة وحزينة وأعصابها تعبانة، من أقل موقف تثور وتدعي على نفسها بالموت وتقول هسيب البيت وامشي. وأخويا طيب لكنه عصبي، وبقى طول اليوم قاعد خارج البيت بسبب أختي عشان مش عاوز يحتك بيها، وشايف إن حياتهم بقت نكد. وللأسف أنا تعبت وسطهم، وبرضه ملهمش أب اعتراف أتكلم معاه. وأنا كمان بعترف كان ليا أب اعتراف لكن دلوقتي ماليش. وقبل كده اتكلمت مع كاهن من كنيستنا وكاتبة اسم الكنيسة، هي منطقة مجاورة يعني، واشتكيت له من أخي بس ما عملش حاجة. أنا اتكالي على ربنا لأن البشر خذلونا. بطلب من قدسك تقول لي أتصرف إزاي معاهم بحكمة، لأن أنا أشعر إن إخواتي بيضيعوا، من فضلك لا تخذلني وترد علي. هي طبعا مشكلة معقدة شوية. أول حاجة أنت رحتي حكيتي لأبونا وبتقولي ما عملش حاجة، لا، أنت تروحي لأبونا وتقولي له البيت ده لازم يفتقد، ملهمش أب اعتراف، في خطر على خلاص نفسهم، ما بيحضروش قداسات، فمن الناحية الروحية يا ابونا لازم تفتقدهم لأن ده شغلك ودي منطقتك. يبقى نمرة 1 أبونا يخش ويحاول يقعد قعدة لطيفة معاهم، يكلمهم على أهمية وجود ربنا في حياتهم اللي بدونه مش هنخش السماء، يكلمهم بالراحة. يبقى نمرة 1 لابد افتقاد من أب كاهن، يا ريت يكون قريب منهم في السن ويصاحبهم شوية. نمرة 2 نحط حدود في العلاقة بينهم، طول ما هم بيشدوا مع بعض كده زي الديوك يا بنتي، نحط علاقة في الحدود، نقول له بص ما ينفعش تفضل سايب البيت طول النهار، لأن طول ما انت سايب البيت طول النهار هي بتحس ان هي السبب، فبتتعصب اكتر وتدعي على نفسها. خليك موجود في البيت. وتقولي لاختك وانت موجودة في البيت ما تناقشيش اخوكي وما تناقشهوش وما تعصبهوش، كل واحد في حاله. الحاجة المشتركة اللي ممكن نعملها بمحبة نعملها، واللي مش هنعملها ده وضع قائم وقد يستمر سنوات. نمرة 2 هل أخوكي عنده فرصة؟ أصل برضو الموضوع متأزم لأنه حاطط عينه على الشقة عشان يرتبط فيها، وهي حاسة بثقل ومعطلة مستقبل أخوها. مفيش أي وسيلة أن يكون في مكان تاني هو يسعى أن يجيب شقة خارجية، لو في يسعى على الأقل هيدي انفراجة نفسية في الأزمة بينهم هما الاتنين. عندنا حل تاني لو مفيش الإمكانية المادية، هنحاول نحط الحدود في التعامل بينهم بمحبة، ووقت الجد ممكن ربنا يبعت حل، بس لازم يكونوا قريبين وبيصلوا عشان ربنا يتدخل ويمد ايده. يبقى افتقاد، وضع حدود للعلاقة، نصيحة ليه انه ما يسيبش البيت كتير، نصيحة ليه انها ما تتخانقش معاه كتير، ونعدي الامور لغاية لما ربنا يقول رأيه في الموضوع ده ويحلها من عنده. سلام يا ابونا، انا ليا اخ اتجوز من فتره قريبه وطبعا سكن في بيت عيله، وفي البدايه كانت مراته بتساعد، وبعدين اكتشفت انها حامل وكمان موظفه، والحقيقه انها بتشتغل ساعات عمل طويله، فاكيد بترجع تعبانه، وماما الحمد لله موجوده وهي شايفاها، واشفاقا منها على اخويا ومراته بتعمل لهم اكلهم وهم بيجوا ياكلوا عندها تحت. لكن ماما حساسه وابتدت تحس انها خدامه بسبب كلام اخويا اللي مش ظريف معاها، يعني بيتأمر على الاكل وحاجه زي كده، وبسبب ان مراته بعد الاكل بتسيب كل حاجه على السفره وتطلع وتسيب ماما تلم، وبعدها بساعتين تنزل تتعشى بنفس السيناريو وتطلع وتسيب كل حاجه تاني على السفره. وانا بصراحه في بلد تاني خالص عن امي ومش قادره اساعدها ومش عارفه اتصرف ازاي
علشان ابعد عنها الوجع النفسي ده، وخاصة انها عاشت ايام صعبة في طفولتها وشبابها وكانت محرومة من والى اخره. يعني بص يا بنتي، عايز اقول لكم نصيحة يا جماعة للمستقبل. في حاجة اسمها حساب النفقة. يعني انا باخد القصة دي عشان نتعلم منها حاجة. الام هنا عاوزة تساعد وابتدت تعمل كده. لما الانسان بيتعود على المساعدة لفترة طويلة ده بيبقى حق من حقوقه، فتيجي انت تقلل تبقى انت اللي وحش وانت اللي قلبت علينا وانت وانت وانت. ودي اللي بتعاني منها ماما دلوقتي. انا في رأيي نلاقي حل وسط. ماما متغاظة بتطبخ وتحط الاكل وتغرف، وبعدين ايه من وجهة نظرها شيل يا دادا او شيل يا خدامة، فماما ابتدت تتضايق. الحل الوحيد يا اما ماما تكلم ابنها وتقول له بص انا بعمل كذا كذا، على الاقل اذا كانت مراتك تعبانه انت تشيل وتلم وتغسل مواعين قبل ما تطلع. يبقى حطت حدود. المحبه تحترم الحدود طالما الحدود لا تبرر انانيه او اسقاط او حاجات تانية، لكن ممكن جدا احط حدود ونظام، لان النظام نفسه عباره عن حدود، مش كده؟ او ماما تعمل حاجه تاني، تعمل لهم الاكل وتغرفه في حلل بلاستيك، علب بلاستيك، وتجهزه لهم وتقول لهم الاكل بتاعكم اهو، لما تفضوا تغسلوا العلب ابقى نزلوها لي عشان بكره هعمل لكم. ما هي كده كده هتطبخ، يعني واخده الندر، يبقى قللت شويه، عملت حل وسط، او اديتهم الحله خلصوها ورجعوها. على فكره الحله دي تكفي بكره وبعده بالهنا والشفا، ومعاها حزمه جرجير كمان سلطه. فممكن ماما تبقى لطيفه قوي وتقول الكلام ده، تقول ادي انا بقى هجهز لكم الاكل، انا حاسه ان لا ما فيش احلى من الواحد ياكل في البيت وانتوا طالعين نازلين بتصعبوا عليا، الاكل اهو. اوكي؟ يبقى عملنا حل وسط. لكن بقاعده عامه لما تيجي تعزم على حد بحاجه وهتلتزم بيها لمده طويله، يا اما تكون حاسب حساب النفقه تمام وعارف انك مش هتيجي فيهم تخسع، يا اما من الاول ابتدي بحته صغيره وبعدين زود، وبعدين حته صغيره وبعدين زود، وبعدين لقيت اللي قصادك taking an advantage upon you، يعني بيستغل الوضع، لا وقف عند كده. فلازم الانسان يكون ايه؟ حكيم. الانسان يكون حكيم. سلام ونعم يا ابونا. هو ليه الكنيسه في حالة الزواج لو أحد الزوجين وقع في خطية الزنا بياخد حرمان من الزواج، والطرف الثاني المغلوط في حقه بيتجوز، بالرغم من المسيح نفسه لم يدين المرأة الزانية وغفر لها الخطية، يعني باب التوبة مفتوح في أي وقت. ليه بقى الكنيسة بتدي حرمان مدى الحياة من الزواج وما ينفعش مرة تاني يتجوز؟ بصوا يا جماعة، هو من ناحية إن يتوب ويتناول، بس عندنا نص في الكتاب المقدس قال كده: لا طلاق إلا ومن تزوج بمطلق أو مطلقة فقد زنى به. يعني ربنا قال لك من الأول خلي بالك يا حبيبي من خطية الزنا، لأنك لو اتزنيت من حق الطرف التاني تنفصل عنه ومالكش جوازة تاني. هتقول لي ازاي؟ ما ربنا قبل المرأة الزانية. هدي لك مثل تاني. الابن الضال اخد نص فلوسه وبعزقها ورجع لابوه، ابوه سامحه ولا ما سامحوش؟ هل معنى ان ابوه سامحه هيديله من النص التاني بتاع اخوه؟ لا، انت خدت فرصتك وضيعتها. والمسيح كان مدقق قوي عشان الانسان لو فكر انه يتشاقى يبقى عارف عقوبة الشقاوة ايه، يبقى انت عارف العقوبة. زي ما بقول لك كده، لو فتحت انبوبة البوتاجاز وحطيت الخرطوم في بقك وسحبت نفس قوي هتموت. تقول لي فرضا انا كنت عايز اجرب واد شقي وخدت نفس خدتها بهزار، ده ربنا يا اخي بيسامح، جت من غلطة هموت فيها. جت من غلطة هتموت فيها طبعا، ما اللي انت عملته ده مصيبة. ما هو بنفس المنطق لو مشينا معاه، هو معقول واحد يغلط لمدة 30-40 سنة في عمره وبعد كده يتعاقب إلى الأبدية إلى ما لا نهاية؟ فين مراحم ربنا؟ اللي غلط له 30-40 سنة
ممكن ربنا يسامحه بعد 30-40 سنة يعني في الجحيم. لا، الحقيقة انت لازم تكون عارف انك انت لما هتمشي باستقامة لمدة 30 سنة او 40 سنة او 60 سنة من عمرك هتجازى بالنعيم الابدي الى ما لا نهاية. ولو عكيت في 40-50 سنة وما تبتش هتعاقب الى مدى الحياة. فربنا لما بيشدد العقوبة ويقصيها علشان تخاف وما تعملش الخطية فتقولي لا هعملها، طب فين مخافة ربنا؟ طب فين الوصية؟ ليه دايما تترجى مراحم ربنا ومش شايف على عدله؟ ربنا الاتنين رحيم وعادل، رحيم وعادل. وخلي بالكم في حاجة، لو الطرف التاني ما اكتشفش، ما الكنيسة مش هتفضحه. ولو الطرف التاني سامح، الكنيسة بتقول له لا لازم تطلق. يعني فرضا هي زوجته سامحته، خلاص يكملوا مع بعض. هو سامح مراته، خلاص يكملوا مع بعض. لكن لو هو أصر على الانفصال، الكنيسة بتقول له لا مش هتتجوز تاني، انت عليك عقوبة انك انت هنقبلك في الشركة الكنسية ونقبلك بالتوبة، لكن فرصة الجواز التانية انت ضيعتها، لان ما جمعه الله لا يفرقه انسان، وانت كسرت مثلث في انت وهي وروح قدس. هنجوزك تاني ازاي؟ مساء الخير يا ابونا، كنت محتاج نصيحة. زوجتي إنسانة ناجحة دراسيا وبتتعب جدا في الشغل، بس هي كانت متدلعة جدا في بيت باباها، ونتيجة الدلع ده حساسة وحاسة إنها غير محبوبة مهما عملت، مع إن أهلي بيحبوها جدا وأمي بتساعدها بكل حاجة، وحتى ده مش حباه، فبقت تبعت الأكل غير المطهي اللي تطبخه على طريقتها. يعني امه بقى بتقول لها مدام بنتي مش عاجبك انا هديلك الاكل متقطع واللحمه متقطعه واطبخيها انت يا حبيبتي. وامي مش عارفه ان هي متضايقه، وطبعا بحاول اوصل المعلومه دي من غير ما يحصل مشاكل، بس هي مش بتحب ان اي حد يسال علينا، مع ان انا مش بحب اعرف اي حد حاجه عن بيتنا، وغير كده بتتضايق من اي شخص ومش مستحمله، عامله مشاكل مع اي حد مش متناسب مع فكرها، سواء البواب او اي محل في اي بياع في اي محل. المهم كاتب نماذج كتيره قوي. المهم احنا متجوزين من فتره وموقفين الحمل عشان شغلها، وكان في مشاكل في بدايه الزواج، وكنا بنفكر نجيب بيبي بس خايف من عصبيتها لانها عصبيه جدا، وبرضه انها مش بتروح الكنيسه لفترات طويله، حتى قرايه الانجيل بالمحايله. اعمل ايه؟ انا خايف نجيب طفل نأذيه. انت قلت انها كانت مدلعه قوي قوي قوي، ودي نتيجه الدلع، وانها شايفه نفسها وتتعامل مع الناس بحساسيه ومش عاوزه حد يقرب لها ولا حد ولا حد يعمل لها اي خدمه. انتوا محتاجين تقعدوا مع حد يا ابني يشرح لها يعني ايه جواز، ويعني ايه ان الانسان يكون حساس للناس مش حساس لحساب ذاته، وايه هي الحياه، وايه هو التعامل بين الزوج والزوجه. حد يمسكها كده يشرح لها ABC الجواز، لان المفروض ان كانت الام تعمل كده، بس الامهات بطلت تعمل كده، فالجوازات بقت مشاكلها كتير قوي قوي. يعني الامهات زمان كانت بتربي البنت من خلال البيت، لو بقيتي ام تعملي ايه، لو بقيتي زوجه تعملي ايه. ما بقاش في كده خالص دلوقتي. فعندنا الناس اللي طالعه دلوقتي بترتبط اضعف بكتير قوي نفسيا من الاجيال اللي قبل كده. الاهتمامات اختلفت والحياه بقت اصعب. فانا متهيألي انتوا محتاجين تقعدوا مع حد تكون هي بتحبه وله حكمه الايام، او دارس شويه علم نفس مع شويه مشوره ويقعد يحكي معاها، لان انا اعتقد بالصوره دي مش هتقبل منك انت، ومهما انت حاولت تنصحها تقول لك حتى انت وهتقفل منك انت. فنشوف انسان مقبول لديها وهو الذي يعطيها النصيحه، مش انت لو سمحت. واحد بعد سؤال بيقول اذا كان العتاب لا يجدي مع خطيبتي في اي امر وفي كل امر، وممكن اثناء العتاب تشعرني انها مقتنعه وتوافقني، وبعدها ما تروح بساعه تقفل وشها وتليفونها
لمدة من 3 ل5 أيام، وتروق بعديها ب5 أيام تانيين، وبعدين نبتدي نكون مبسوطين مع بعض لغاية لما تحصل مشكلة وتعاد الكرة، لأنها لا تقبل أي عتاب أو أي نصيحة أو أي نقاش. فكيف ستكون الزواج؟ كيف ستكون الحياة بعد الزواج؟ ما هي باينة، يعني أنت مش محتاج تسأل، يعني مش محتاج باينة. أول حاجة أقولها لك كنصيحة، أسلوب العتاب نفسه. ممكن يكون أسلوب العتاب بتاعك بايخ أو هجومي. بص يا جماعة، عشان إحنا محدش فينا وصل لكمال الاتضاع، ومحدش فينا قريب حتى من الاتضاع، وكل واحد فينا عنده مشكلة مع هرم الذات اللي فوق كتافه. من صعب جدا إن إحنا نقبل العتاب. أول ما ابتدي أعاتبك على أي حاجة تلاقي نفسك أنت دافعت ورميت الغلط عليا. أنت ليه اتأخرت؟ ليه؟ اتأخرت ساعة ليه النهارده؟ ده أنا مستنيك في عز الشمس، بدل ما تسألني الأول المشوار كان شكله إيه أو تقول لي الحمد لله على سلامتك. أنتوا خدتوا بالكم الناس بتعمل إيه؟ فأول حاجة أسلوب العتاب يكون خالي من توجيه الاتهامات. يعني في المراحل المتقدمة بين أب اعتراف وابنه اللي مربيه قوي دي تعدي، ممكن يقول له لا أنت عملت كذا، يقول له لا يا ابونا لا أنا عملت خلاص أخطيت، ماشي. ده حتى مع الآباء الكهنة الناس ما بتقبلش التوجيه أو العتاب وتقفش نفسيا، وأنت ما فهمتنيش وأنت ما فهمتنيش فرصة أعبر عن نفسي، بالرغم إن أبونا بيبقى فاهم، لكن بيحصل كده مع القريبين. إيش حال الناس التانية؟ فهي مخطوبة فعاوزة تحس إنها إيه؟ الكاملة المكملة في عينيك. يعني تقول لها كل الجميلة يا حبيبتي، كل الجميلة ولا عيب فيكي. انت هي عايزة تسمع كده. فانت بتحصل تصادمات في الحياة، محتاجة عتاب ومحتاج كلام. يبقى نمرة 1 نقي كلماتك، ما توجهش اتهام وقول لها انا في موضوع مش فاهمه، هو لما حصل كده حصل ليه؟ كأنك بتستفسر، مش تقول انت ازاي تردي على ماما بالقساوة دي؟ هتقول لك طب وانت سمعت ماما كانت بتكلمني ازاي؟ انت بقت خناقة. فأنت لازم تكون الأول عاقل. فأول حاجة لما نيجي نعاتب نقي كلماتك وقولها ببساطة بقدر الإمكان، دي نمرة 1، وما تطلعهاش فيها عيب يعني قوي. ده أسلوب، ده النقطة الأولانية. نمرة 2 عاوزك تفهم حاجة، الإنسان اللي بيضطرب من العتاب ده وراها حاجتين، يا إما عنده صغر نفس فمش طايق حد يقول له أنت وحش لأنه بيموت، يا إما عنده كبرياء عالي قوي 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 ومش طايق حد يقول له أنت وحش. فهو بيفهمها إنك أنت مش بتعاتبه، بيفهمها إن أنا وحش، سواء عنده صغر نفس أو عنده إيه؟ كبرياء أو ذات. أنا ما قلتلكش الحل لسه، أنا بشرح لك كل ده. يوم تعاتب بذوق ولباقة. 2 ليه الناس ما بتقبلش العتاب؟ طيب تعمل إيه؟ لازم توصلوا لصورة من صور التفاهم قبل الجواز. طب أنا دلوقتي كل ما ألفت نظرك لحاجة، طب فرضا في حاجة مضايقاني أقولها لك إزاي؟ طب فرضا جت الأيام وقلت لك على حاجة كنت أنت غلطانة فيها، بعد الجواز هنقعد بالخصام 5 أيام و10 أيام و20 يوم؟ الحقيقة ما ينفعش. لو ما وصلتوش لنغمة تفاهم كيف نتعامل عند الاختلاف أو عند العتاب، انت حر في القرار اللي انت هتاخده، بس الجواب باين من عنوانه، او يعني العينه بينه. فما تجيش بعد الجواز تشتكي. انت شفت الطبع، والطبع عاده ما بيتغيرش. خايف اقول انه بيزيد بعد الجواز، علشان كده نكون واخدين بالنا. وانا دايما كان بستخدم الكلمه اللي كان بيقولها نيافه الانبا بولا في الموضوعات الاسريه، ربنا يديله الصحه والعافيه، كان يقول كده: اللي انت بتنقيه وبتختاره هو اللي انت هتلاقيه. يعني ما تجيبش بطاطا، وان شاء الله تصلي عليها هتتحول لشهد عسل لما تروح، يعني هتفضل بطاطا، صح؟ وما تقوليش بطاطس تبقى بطاطا، بطاطس والبطاطا فاهمين؟ فاللي انت بتشوفه يا اما نوصل لتفاهم، مش بقول لك سيبوا بعض، انا بقول لك يا اما توصل لتفاهم يا اما انت حر هتكمل كده. فانت حر في قرارك يا ابني. نكتفي بكده. بسم الاب والابن والروح القدس الاله الواحد امين.
بنعمة ربنا هتكلم معاكم النهاردة عن خطية مشهورة جدا، ولا أعتقد يعني ممكن تكون في خطايا أنت وقعت فيها في حياتك وفي خطايا ما عملتهاش. يعني ممكن تكون عملت كل حاجة بس ما سرقتش، وأنت ممكن تكون عملت كل حاجة بس ما قتلتش، وأنت عملت كل حاجة بس يعني في خطايا ممكن. لكن أنا أقول لكم على خطية نادرا نادرا لو ما كانش حد وقع فيها. الخطية دي هي خطية الغيرة. خطية ايه؟ الغيرة. والحقيقة الغيرة نوعين، واللي يفرق بين الغيرة كفضيلة والغيرة كخطية حرف جر واحد. حد جابها ولا لسه حرف الجر ده؟ بغير من ولا بغير على؟ لو قلت بغير على تبقى فضيلة، أنا بغير عليك وعلى خلاص نفسك فضيلة. أنا بغير على أسوار أورشليم المهدمة زي ما نحمية غار. أنا بغير على بيت الله زي ما المسيح غار على الهيكل وطرد الناس اللي موجودين بيذبحوا وبياكلوا وبيشربوا. الغيرة كمان لما أقول بغير على بتبقى فضيلة، لما أقول غاير على أولادنا وبناتنا اللي ما بقوش دارسين عقيدة، غاير على أولادنا وبناتنا اللي مش عارفين كفاية في الكتاب المقدس، يبقى كلمة غيران على دي فضيلة موصلي يعني في معظم الأحوال. وأنا اديتكم أمثلة كتير قوي قوي، زي مثلا لما نقول غيرة فنحاس على بيت ربنا لما لقى الراجل اليهودي جايب واحدة أممية وبيدخلها الأماكن اللي ممنوع حد يخشها في خيمة الاجتماع، فعمل إيه؟ قتلوه. فيقول لك ربنا بارك في فنحاس ووافقوا على عمله إذ غار غيرة الرب. يعني الغيرة دي اللي كانت عند قلب ربنا فنحاس نفذها وعملها. يبقى دي غيرة الفضيلة، أنا غيران على دي فضيلة، أنا غيران من دي خطية ومصيبة، يعني صعب قوي قوي. الأول هبتدي معاكم بحاجة اسمها إيه أشكال الغيرة. ليه؟ علشان نكتشف إن كلنا بنقع فيها by way or another. يعني أنا مش قادر أصدق إن محدش فينا ما غارش ولو لحظة مرة واحدة في حياته من حد ما. لا، غار. أقول لكم على حاجة حصلت في الطفولة. أنا فاكر لما كنت في 6 ابتدائي، إحنا كنا في مدرسة مختلطة، فكانت قدامي بنت. البنت دي أخدنا امتحان الماث أو الحساب يعني. ف قولوا معايا، أول يوم أنا قاعد وراها، ففي أول يوم الأستاذ قال أعلى درجة كانت 93 من 100 وجابتها فلانة الفلانية. هي فرحت قوي بقى، الامتحان كان صعب شوية. فتاني يوم أنا وراها، خلي بالكم، وهو بيوزع الورقة فقال دي أعلى درجة في الماس 98%. راحت هي اتلفتت وخدت الورقة من إيدي وكرمشتها إزاي، وفضلت تبص عليها. أنا لسه ما بصيتش على النمرة، قلت لها بتبص لي؟ قالت لي بحاول ألاقي غلطة، يعني تلاقي أي غلطة عشان تنزل المجموع، عشان هي تبقى. قولوا إحنا كنا عيال في ابتدائي، بس بقول لكم إن مفيش حد فينا ما تحاربش حرب الغيرة خالص. أديكم شوية كده أمثلة للغيرة. أول غيرة، غيرة الامتلاك. يعني إيه غيرة الامتلاك؟ غيرة الامتلاك يعني إيه؟ يعني على سبيل المثال غيرة الطفل من أخوه، لأن الحجر ده بتاع ماما، جه واحد تاني خد الحجر بتاعي مني، فتلاقيه بيحب أخوه. وأول ما تلاقي الأم حطت نمرة 2 على بتاع يبتدي يعيط أو يلاقي له حاجة يعملها أو مصيبة يعملها، يعني علشان الاهتمام يفضل موجود بيه. دي اسمها غيرة الامتلاك. ودي غيرة موجودة كمان، بس لازم تفهموا دي كويس قوي، بين الأم أم الولد وبين مرات الولد في غيرة امتلاك. ابني، لا جوزي، ونفضل في ابني وجوزي دي 30 سنة لغاية لما يهدوا. تاخد وقت طويل قوي العلاقة ما بين كلمة ابني وجوزي. طبعا في ناس عاقلين بس قليلين، لكن موجودين برضو نماذج قليلة كده. مهم. وبرضو من غيرة الامتلاك دي حاجة غريبة قوي. مرة سمعت قصة عجيبة قوي حصلت معايا أنا.
انسانه ما بتحب زوجها، يعني عندهم خلافات وهي واخده موقف نفسي انها مش بتحبه، وبعدين عرفت ان في واحده في الشغل بتضحك معاه شويه، نار، وبقى بتفتش الموبايلات وبتدور على واحد شغال في شركه الاتصالات يجيب لها الفواتير ويجيب لها وعايزه واحد من المباحث، ونار نار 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 لدرجه يعني مش قادره تمشي على الارض من كتر النار، يعني من كتر النار اللي جواها. فبعدين هي بتتكلم بتقول على فكره انا ما بحبهوش، انا ارميه بس حد ياخده. لا انتوا واخدين بالكم؟ دي غيره اسمها غيره ايه؟ غيره امتلاك. تاني غيره اسمها غيره المجد الاعظم، يعني واحد يغير مجرد واحد عنده مجد. مين اللي غار الغيره دي؟ مين اول واحد غار الغيره دي؟ لا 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 لا، الشيطان من الله. الشيطان اول واحد كانت مليئه غيره المجد دي. انا ليه الناس او الملائكه ما تجيش تسجد لي زي ما كل الملائكه بتسجد لله؟ تسجد لي، انا محتاج حد يسجد لي زي ما دي غيره. غيره تانية زي غيره المجد، غيره هيرودس لما سمع ان في طفل ممكن يبقى ملك. الله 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 الله، الطفل ده هياخد كل اللي عملته وكل اللي بعمله عشان اولادي، ازاي؟ ده لازم يموت. برضو من غيرة المجد دي اللي انتوا زي ما انتوا قلتوا شاول وداود. لما داود وقع جولياط الناس سقفت قالت يا سلام على شاول قتل الالوف، لكن داود قتل عشرات الالوف. من ساعتها بعد عنكم، ما نامش على سرير بارد، نام على سرير كله نار، وابتدى يتلصص ويشوف امتى يقدر يقتل ابن يسى اللي سرق المجد بتاعه منه. ده بيهتفوا له اكتر مني، يعني تصوروا مثلا انا داخل وانتوا سقفتوا لي مثلا يعني، وبعدين دخل كاهن تاني رحتوا انتوا وقفتوا وسقفتوا وهتفتوا. فهمتوا؟ في غيرة كمان اسمها غيرة الحسد. لما واحد يسرق الضوء منك، غير المجد. المجد دي باينة في الملك وحاجات تانية كده. يعني ايه غيرة الحسد؟ زي الكتبة والفريسيين، ان لما المسيح ابتدى يوعظ وهم اساسا معلمين وخدام الكلمة، ابتدى يتقال وكان يحدثهم كمن له سلطان وليس كالكتبة والفريسين. ابتدى يبقى جواهم احساس بالغيرة قوي قوي قوي، وازاي يفكروا يقتلوه. ده غيرة الحسد. عارفين غيرة الحسد دي اول مرة شفناها في التاريخ امتى؟ قايين وهابيل. اشمعنى ربنا يقبل منه الذبيحة وما يقبلش مني الذبيحة؟ يمكن ده نتيجتها انه قتل اخوه. غيرة الحب. انتوا عارفين ان في نسبة في العالم تقول لك ان جرائم القتل هي نسب، انا مش فاكر النسب بس لقيت نسبة مش قليلة، يعني بتبقى بسبب العاطفة وبسبب الغيرة. عارفين زي ايه؟ حادثة شهيرة حصلت في المجتمع المصري من سنة، بنت بتاعت جامعة المنصورة اللي هي كانت نازلة من ميني باص واحد ذبحها او ضربها بالسكينة كده. ليه؟ ما هو مش ليا تبقى مش لغيري. انا مش متخيل ان حد يكون بيحبها اكتر مني، وما دام رفضتني ما تكونش لغيري. يا العاطفة ممكن تعمل كده وتؤدي الى القتل، ممكن. وهناك غيرة اخرى اسمها غيرة لمبدأ او لعقيدة، بس بطريقة غلط. مش غيرة اثناسيوس الرسولي، لا، غيرة الناس. اقول لكم زي عارفين الارهابيين، ما هو بيدافع عن مبدأ وبيدافع عن عقيدة، بس بتوصل بيه انه اي حد لا يؤمن بعقيدته هو انسان مجرم ويستحق القتل. مين عمل كده في الكتاب المقدس؟ 40 يهودي ندروا ندر امام الله، لا هناكل ولا هنشرب قبل ما نقتل بولس الرسول. هم هربوا بولس الرسول، يعني بولس الرسول اتهرب، يعني هربوه ومعرفوش يمسكوه. لكن تتصوروا من كتر الغل اللي جواهم
من كتر الغل اللي جواهم عباره عن ايه؟ نار، ان احنا هناخد عهد بالصوم الانقطاعي لغايه لما نذبحه، هناكل ونشرب دمه ونرتوي كده. يا دي غيره بتقوم حروب بسبب معتقدات. وفي غيره اسمها غيره المقارنه والغيظ. يعني ايه غيره المقارنه والغيظ؟ يعني في ناس غياظه تخلي الناس تغير منها. عارفين زي مين؟ زي ساره وهاجر. انتوا فاكرين قصه ساره؟ ربنا وعد ابراهيم انه يهدي له نسل، والنسل ده اتاخر، فساره عاوزه الواد، قالت له تخش على هاجر الجاريه بتاعتي، بس الواد اللي يجي يبقى ايه؟ ابني انا. وبعدين الواد جه. بس الستات اوقات كده بيحاربوا بعض بالشعاع، يعني من غير ما يتكلموا كده، في بصات كده، يعني انا اللي جبت الواد يا عاقر يا عاقر. ما انت لو فيك رجا ما كانش الراجل قرب لي. فتغير ساره وتقول هي والواد ما يبيتوش في البيت. ونفس القصة بتاعت الغيرة اللي بسبب المقارنة ليئة ورحيل. فاكرين ليئة ورحيل؟ ليئة ما كانتش حلوة وكان عندها مشكلة في عينيها بترمش كده، يعني انتوا عندما كان زمان في نظارات، فالناس كانت تعمل كده عشان ايه؟ تبص لو عنده قصر نظر قوي فلازم يعمل كده ويدقق قوي عشان يشوف يعني. ورحيل كانت قمر بالنسبة لها، تاخدي بالكم؟ فاتجوز ليئة. مين اللي بتخلف، ليئة ولا رحيل؟ ليئة. رحيل ما تخلفش، وتبقى غيرة بسبب المقارنة. شكل تاني من أشكال الغيرة اسمها الغيرة بسبب التقرب. عارفين يعني إيه بسبب التقرب؟ يعني إيه بسبب التقرب؟ يبقوا في 3 بنات يدخلوا، الأم تقول للأولانية أنت جيتي بسلامتك، والتانية تقول أنت جيتي بسلامتك، تيجي نمرة 3 أهلا نور عيني، نور عيني اللي بشوف بيه، بشوفك بضحك قلبي بيزغرط. الاتنين التانيين يقول طب احنا ايه؟ احنا ايه؟ عارفين دي مين اللي وقع فيها؟ يعقوب لما ميز ابنه يوسف عن بقية اخواته، لهم كلهم يلبسوا كتان، انت الوحيد اللي تلبس ملون. ملون ده كان غالي قوي ايامها، يعني كله بيلبس حاجات بيضة، لكن يلبس ملون تعالى على حجر ابوك، تعالى تعالى حبيبي يوسف ده. اهي دي غلطة وقع فيها يعقوب، بس خلت في غيرة بسبب التقرب. ده ممكن حتى الكلام دوت يوصل لايه؟ يوصل للتلاميذ نفسهم. اشمعنى يوحنا يعني اللي قاعد جنبه على طول؟ ده انا احكي لكم حكايه في البستان، ان الرهبان ممكن نفسهم حصلت لهم غيره بسبب التقرب. ان مره راحوا لرئيس الدير وقالوا له يا ابانا، قال لهم نعم، قالوا له انت بتحب ابونا يوحنا القصير اكتر من اي حد فينا. هو الراجل ما لهمش لا، العفو، قال لهم اه. هو يعني الراجل ما كذبش، قال لهم بصراحه ما احنا حاسين انك انت بتشوفه زي ماما دي اللي بتقول يا نور عيني دي، فاحنا حاسين انك انت بتشوفه ده ليه معامله تانية خالص. قال له بس هو ليه سبب، ان كان اكثرهم طاعه في كل امور حياته. فوقت بتبقى في غيره، غيره بسبب ده في غيره بسبب المقارنه. نسيت اقولها لكم قصه برضو من البستان، بتتكلم على راهب عجوز، شيخ متقدم الايام، فجه راهب شاب صغير وقال انا عاوز سكن وقلايه، فقال له انا كنت حافر مغاره هروح اسكن فيها واسيب لك انت القلايه بتاعتي. ما ينفعش راهب يبقى عنده قلايتين، فخد القلايه بتاعتي. المشكله مش في دي، المشكله ان الراهب الصغير دوت كده يظهر كان له لسان حلو وله لسان تعليم، فكل القرى بقت تروح له كل يوم حد يخلصوا القداس قاعدين تحت رجليه، قول لنا حكايه يا قدس ابونا، قول لنا قصه يا ابونا، قول لنا ايه يا ابونا، قول لنا حاجه من الكتاب المقدس يا ابونا. كل الرهبان كل واحد في قلايته ما عدا الراهب دوت، مطرح ما تروح تلاقي 30 40 واحد قاعدين على الارض جنب قلايته. مين دخلته الغيره؟
ابونا العجوز قال بقى انا 40 سنه بريه ويجي ابن امبارح يلم اللمه دي كلها. قارن، وبسبب المقارنه وقع في غيره لدرجه انه اخذ قرار انه يطرده من الآلية بتاعته. هو ما قدرش يطرده من الدير مش بتاعه، لكن على الآلية انا الآلية بتاعتي وعاوزها. دي بتبقى بين البنات لما يكونوا حبايب قوي يسلفوا بعض اول ما يقعوا مع بعض. ممكن ترجعي لي الحلق بتاعي والخاتم بتاعي؟ واخدين بالنا؟ فالغيره مره اتحاربت بيها امهات. لما تبقى ام تحس ان في ام في الدير قريبه من رئيسه الدير، لا دي ممكن تعمل حرب غيره شديده قوي. وعشان كده بقول لكم ان محدش فينا ما جربهاش ولو مره واحده مع شخص واحد. يعني حتى الام لما تمدح في ولادها وتعمل مقارنات بتعمل جريمه. يعني تقول بصوا كلكم حبايبي كلكم حبايبي، بس جرجس ده البكري، جرجس ده فرحه قلبي، جرجس ده اللي عمل لي قيمه في الحياه، جرجس، لكن انتوا كويسين. طب يعني لا ايش جاب لي جاب، انتوا طغمه وطغمه. ممكن في دنيا الولاد، على فكره الولاد بيغيروا زي البنات، بس البنات الغيره بتاعتهم بتحرق اكتر. يعني ايه؟ يعني هنا بيغيروا بس درجه حراره 150، هنا درجه حراره 1500. يعني في فرق شويه، لا لشيء مش بقول الولاد احسن والبنات اقل، لا، هو بس طبيعه البنات عشان عاطفيين، فالعاطفه بتزيد شطه على الحدث فبيتعب قوي قوي قوي. أنا قلت لكم أشكال كتيرة من الغيرة، وكنت غرضي من أشكال الغيرة المتنوعة إن أنا أفضح الخطية علشان أبتدي أراجع نفسي فيها وأقدم توبة عنها. قبل ما أتكلم على إزاي أتوب عن الغيرة، عايز أتكلم على نتائج الغيرة. فإيه رأيكم تشتركوا معايا كده، بما إن إحنا كلنا بنقع في الخطية دي بصورة أو بأخرى، وتقولوا لي مثلا يعني ايه نتائج الغيره على الانسان؟ ها انت قلت ايه؟ فقدان السلام، الكراهيه، ها حقد وكراهيه، ها اليأس. الغيره تجيب صغر النفس ولا صغر النفس اللي يجيب غيره؟ لا صغر النفس يجيب غيره شويه. الثقه في النفس ما تجيبش غيره او تخلي الغيره قليله. بصوا يا جماعة، أنا هقول لكم حاجة. أول نتيجة للغيرة تعب أعصاب الغيران، لدرجة إن كلمة غيرة في سفر الأمثال في اللغة العبرانية لما تترجم تلاقي إن كلمة غيرة وكلمة غليان كلمة واحدة. تاني كلمة غيرة وكلمة غليان بالعبري هي نفس المعنى. يعني انت غيور، يعني انت بتغلي. يبقى انا في حالة غيرة، انا اللي فاقد سلامي، انا اللي تعبان، انا اللي محروق دمي، انا اللي مش عارف ارتاح. فأسوأ ما في الغيرة ان في خطايا ممكن تأذي انسان اخر، لكن خطية الغيرة انا اكتر واحد بيدفع ثمنها. والمشكلة الاخطر منها ان انا حاسس ان ملهاش علاج. يعني انا غيران منك. انا اشتغلت في الشركه قبلك بسنه، ولما انت جيت علمتك شويه حاجات. الحقيقه انا علمتك، بس انت ايه؟ اشطر مني واذكى مني وبتعرف لغتين انا ما بعرفهمش. وبعدين ايه اللي حصل؟ انت ابتديت شطارتك تبان، فابتديت تبقى زيي وابتديت تبقى اعلى مني. خلي بالكم، فهو ترقى وترقى ترقيتين. يعني اول ترقيه بقى اعلى مني، والترقيه اللي بعديها بقى اعلى من اللي اعلى مني. انا في كل حته الغيره فطحاني. اقول لكم عارفين سامح؟ انا اللي علمته. ده كان جه ما يفقهش حاجه في الشغل. يس اتس ترو، انت علمته. زي ما يكون انا مع في 6 ابتدائي وعلمت اخويا اللي في اولى ابتدائي الف ب، بس انا وقفت عند 6 ابتدائي واخويا اخذ ثانويه عامه. يبقى مين افضل؟ اخويا.
فالانسان، وتتصوروا عارفين مشكلتي معاه ايه يا اولاد؟ انه معايا في الشغل كل يوم. انتوا متخيلين حرق الدم كل يوم شكله ايه لما ببص في وشه؟ مش انت تاخدي بالكم؟ فدي حاجه تتعب الاعصاب قوي. فاكتر واحد بيدفع ثمن الغيره هو الغيران. هو الغيران. هو الغيران. انا فاكر مره في اولى ثانوي، مش انا في اولى ثانوي، كنت باخد اعترافات فصل اولى ثانوي، كانوا جايبين لي الفصول ثانوي. ففي بنت بتخلص اعتراف في 3 دقايق، وفي بنت بتعترف ب3 دقايق، وفي بنت كانت بتقعد 10 دقايق. ليه بقى؟ هي كانت مش بطيئه الكلام، يعني بطيئه التعبير عن نفسي، يعني لازم تفضل واقفه كده. اوقات بكذب، اوقات بشتم، انتوا واخدين بالكم؟ ولو حاولت استعجلها ترتبك، يجي لها بانيك. فانا بس بقول لكم على الغيره. ففي يوم من الايام بعد بقى سنه واتنين، هم الفصل كله بيجي مع بعض، بس الثلاثه دول كانوا اصحاب قوي. واحده جت بتقول لي: الا قول لي فلانه بتقول لك ايه؟ قلت لها: يا بنتي ده اعتراف، ما ينفعش. تقول لي: لا، ما انا مش عاوز اعرف الاعتراف، بس بتقول لك ايه؟ لما بتقوله لي اعترافات خطايا، تقول لي: طب ممكن اسالك سؤال؟ انا ليه بعترف في 3 دقايق وهي بتعترف في 10 دقايق؟ اصل الموضوع ده غيظني جدا جدا جدا. شوفوا يا جماعه، ممكن الانسان حاجه بسيطه قوي بس لو ركز فيها تحرق اعصابه. وقلت لك ان كلمه غيره وكلمه غليان هي حاجه واحده، وعشان كده بقول لك اسوأ ما في الغيره انك انت اللي بتدفع ايه؟ ثمنها. وزي ما قلت لكم انه ممكن كمان يبقى في واحد غياظ. يعني انت عارفه ان دي ما بتحبش دي قوي. انت بذكاء البنات او خبث البنات، يعني اي حاجه، يعني عرفت ان دي ما بتحبش دي قوي. فممكن في مبادئ غير عندها، انت بقى عنك ترويها بقى. فلما تشوفها تقول لي: شفتي الفستان اللي كانت لابساه ايه؟ اموره اموره اموره. ودي تاني حاجة في الغيرة كنتائج إنها أم الخطايا كتيرة قوي. خطايا الشكاوي والوشايات أساسها الغيرة. يعني أنا غيران من حد معايا في الشغل، فراح مبلغ رئيس مجلس إدارة ومبلغ HR، جوابات كلها إيه؟ مش ممضية. أنت واخد بالك؟ وموضوع هنبلغ التنظيم والإدارة، نبلغ الشؤون القانونية، ونبلغ الحي، بلغ المحافظ. بصوا يعني انا هعمل 14 شكوى وبعدين نعنونهم. هأذيه، مش طايقه. نمرة 2، الغيرة توقعك في منتهى السهولة في الإدانة. يعني لو انت غيرانة مني بس عارفة ان دول بيحبوني قوي، فبيقولك ده ابونا ده لذيذ، وابونا جميل، وابونا وابونا ابونا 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 ابونا، تفوتيها. ما انت غيرانة مني، تقولي: لو شفتوه في عصبيته، لو شفتوه هو بيزعق، مرعب، شخص تاني خالص، ربنا يستر علينا كلنا، بس هو شخصية يا خبر ابيض. ده انا مرة شفته بيزعق وكان في ايده واحد بيقول له: خلاص يا ابونا ارحمني، وده يديله فوق دماغه. الغيرة تخليك تعمل كده واكتر. ام الكل الخطايا اللي انا بقولها لكم، زي الوشاية، زي الإدانة، الرغبة في الانتقام. الغيرة توصل للقتل. شاول حاول يقتل داود ولا ما حاولش؟ قايين قتل ولا ما قتلش أخوه هابيل؟ يعني عدد خطايا القتل دي بسبب الغيرة لا تتخيلوها. أخوات يوسف عملوا معاه إيه؟ وعلشان كده لازم ناخد موقف من قضية الغيرة. ما نقولش ده مجرد شعور، بس أنا بعترف أمامكم إن خطية الغيرة في جهادها أصعب حتى من خطايا النجاسة والشهوات اللي الناس بتشتكي منها. خطية الغيرة لو تملكت القلب أصعب في جهادها من كل خطايا الشهوات. طيب نعمل إيه؟ تعالوا بقى نعالج الموضوع ده عشان تلحقوا تروحوا. هنحط 4 علاجات علشان نعالج نفسنا من مشاعر الغيرة لما تكون عندنا. العلاج الأول:
اول حاجه ضروره وصعوبه الاعتراف بيها. يعني لو انت بتغيري منها واول ما شفتيها لونتي، يعني بان على وشك انك غيرانه منها، وبعدين قلت لك انت بتغيري من فلانه، هتقولي اه لا يمكن انا اغير من دي. ده اكتر دليل على انك انت غيرانه. ما بقاش الا دي، ده اني مش شايفاها اساسا. ده من ده كده، ده انت نار الغيله بتاكلك. وعلشان كده من اصعب، يعني هقول لكم حاجه، فرضا ان انا بعترف عند اب اعترافي وفي اب كاهن معانا في الكنيسه بقى ايه يعني موهوب قوي وابتدى شيطان الغيره يوقعني. صعب جدا ان انا اقول للاب اعترافي ان انا بغير من ابونا فلان. يعني ممكن اقول له وقعت في خطيه، اي خطيه حتى لو تسيء للاب الكاهن، وقعت في كذبه، وقعت في شتمه، وقعت في عصبيه، لكن اخير ليه؟ صعبه جدا ان انا اعترف بيها. وعشان كده بقول لك على قد صعوبه الاقرار بيها لازم تقر بيها، وخاصه لو انتم 2 خدام في كنيسه واحده. تقول له اب اعترافك انا بغير من خادم العالم الفصل، وغيره مره. اصل في غيره الحسنى ان انا بغير منك انك انت مجتهد فبحاول اجتهد زيك بس بحبك، لا انا بتكلم على الغيره المره. انتوا عارفين الكتاب المقدس معلمنا يعقوب الرسول وصف الغيره بانها ايه؟ مره تمرر الانسان وحياته. فبقول لك بالرغم من ان كبريائي بيمنعني من ان انا اعترف بيها، لازم اعترف بيها. طيب اعمل ايه تاني غير ان انا اعترف بيها؟ تاني حاجة اقف قدام ربنا واقول كون ان انا بغير وما بحبش انا اللي وحش يا رب. ما هو انا بغير منك انت بسبب انك انت اغنى مني، ما هو بكره هغير منك انت عشان انت احلى مني، وبعدين اغير منك انت عشان انت اشطر مني، وبعدين اغير منك انت عشان شقتك اوسع من شقتي. ما هو الغيرة مش هتنتهي. علشان كده بعد ما بأقر بيها وبفضح نفسي باتضاع عشان ربنا يتدخل، انا بشتكي نفسي لربنا، بقول له مش هم اللي وحشين، انا اللي وحش. عادة يا جماعة اللي بيغير عشان يبرر الغيرة يلقي اللوم على الناس اللي بيغير منها. يعني انت بتغيري، هرجع ليكم انتوا الاتنين، انت بتغيري منها ليه؟ لا ما بغيرش منها. عارفة لو انت بقى قدام ضميرك بتحاسبي نفسك انا بغير منها ليه؟ بصراحة هي قليل الذوق وجلياطة وإنسانة متكبرة وإنسانة ما تتعشرش والله يكون في عون أخواتها. لا هي إنسانة سيئة جدا. يبقى أنا عملت إيه؟ عملت إسقاط عشان أبرر الغيرة؟ لا، أقف قدام ربنا وقول العيب مش فيه ولا في تميزه، العيب فيا أنا، إن أنا الأوحش وأنا اللي مش عارف أحب. ليه؟ لأن أنا لو بحب أفرح له مش هغير منه. عمركم شفتوا أب معاه ثانوية عامة وابنه جاب 99% في الثانويه العامه، قال له كليه الطب مش هتخشها ولو دخلتها تطرد من البيت، يبقى ابوك معاه ثانويه ويقولوا ابنه دكتور؟ عمركم شفتوا اب بيعمل كده؟ طب ليه الاب ما بيعملش كده؟ ما بيعملش كده ليه؟ عشان يحب ابنه. لكن الاخ ممكن ما يكونش بيحب اخوه زي ما الاب بيحب ابنه، فيقول لابوه اشمعنى انا طلعتني من ثالثه ثانوي وقفتني معاك في المحل واخويا عاوز ادخله كليه الطب؟ لا بقى، يا يسيب المدرسه ويخش معاه المحل يا ما يخش كليه الطب. يبقى انا بفضح نفسي. ان انا لما بغير معناها ان محبتي قليله. انا لما بنتي تيجي تحكي لي اي انجاز عملته او جابت مصر، خدت مصر، انا اي فيل براود. يعني ايه؟ حاسس بالفخر ان بنتي عملت ماجستير وعملت دكتور مثلا، فخور قوي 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 قوي. انتوا عارفين بالمناسبه ان ممكن راجل يغير من مراته وممكن ست تغير من جوزها؟ ممكن. لو المحبه قليله ومحبه النفس اعلى، احب انا اكثر تميز من مراتي، واتضايق قوي الناس تقعد تتكلم على نتائجها ودرجاتها ومحبه الطلبه ليها، وانا شغلتي ايه في الدنيا؟ والعكس صحيح، ممكن جدا المرأة تغير. لكن محدش بيغير من مين؟ من ولاده، لأن كلنا بنحب إيه؟
ولادنا. يبقى انا بقف قدام ربنا وبقول العيب فيا انا، لان انا لو بحبه مش ممكن اغير منه، يبقى انا ما بحبوش ودي خطيه تانية يا رب لازم اقدم عنها توبه. احنا قلنا اول علاج كان ايه؟ الاقرار بيها بالرغم من صعوبه الاقرار بيها. نمره 2 اشتكي قلبي انا قدام ربنا. 3 عدم المقارنه. خلي عدم المقارنه منهج حياه. ما هو بص يا جماعه، المقارنه تجيب 3 حاجات. المقارنه تجيب 3 حاجات. احساس ان انا افضل، يعني هتوقعني ايه؟ في الكبرياء. احساس ان انا اقل هتوقعني في ايه؟ في صغر نفس. يا اما هتجيب لي ايه؟ غيره بسبب الكومبيتيشن او المنافسه بيني وبينه. يعني 3 خطايا هيقع فيهم الانسان لو قارن، يا صغر النفس يا كبر القلب يا الغيره. علشان كده احلى حاجه في الدنيا انك تبرمج دماغك انك ما تقارنش حد باي حد. اصل البابا بيحب ابونا فلان اكتر مني، وماله؟ هيفرق ايه ده في خلاصي؟ ما يحبه. انا ليه ببص اساسا؟ بس هو اصل برضه ما يصحش ان ده لا اقدم منه. يا سيدي اقدم منه مش اقدم منه، المهم علاقتي مع ربنا شكلها ايه، مش مهم علاقتي بالبابا شكلها ايه. فانا ببتدي هنا بحسم الامر جوايا ان اسوأ حاجه في الدنيا الايه؟ المقارنه. واحده تيجي تقول لي بس ماما بتحب اختي اكتر مني. اقول لها طب المسيح بيحب مين اكتر، انت ولا اختك؟ تبلم تقول لي ايه؟ ما مش مساعده للسؤال. لا ردي عليا، المسيح بيحب مين اكتر؟ متهيألي بيحبنا احنا الاثنين. طيب اوكي، بيحبكم انتوا الاثنين. طيب يحب المظلوم اكتر ولا الظالم؟ يحب المظلوم اكتر. خلاص انا مش هجاوب تاني. انا بنقل فكرها من المقارنه بين الام والاخت لمقارنه تانية خالص. انا هفترض انك انت قلتي صح، حقك مش هادي عند ربنا ومقدر، بس ماما بتحبكم انتوا الاثنين والمسيح بيحبكم انتوا الاثنين، ومحبه المسيح هي اهم من محبه اي حد في الدنيا. المقارنه المقارنه المقارنه. اخر نقطه، النمو في محبة ربنا. بصوا يا جماعة، في قاعدة عاوزكم تحفظوها، قاعدة روحية. ايه القاعدة الروحية دي؟ كل ما الإنسان يحب نفسه بيقل في محبته لربنا، وكل ما الإنسان يحب ربنا تقل محبته لإيه؟ لنفسه. طب أنا لما محبتي لنفسي تزيد أغير؟ طبعا أغير من أي حد يقرب مني. طب لما محبتي لربنا تزيد وأنسى نفسي أغير منكم؟ مش غير منكم خالص. فكل ما الإنسان يحب ربنا وينمو في محبة ربنا، قلبه يبقى زي قلب ربنا اللي هو بيحب كل الناس وما بيغيرش من أي حد. يبقى كل ما هقرب من ربنا وأقرأ الإنجيل وأتأمل في الآيات وأحضر الكنيسة وأحضر الاجتماعات وأحضر القداس من أوله، كل دي اسمها وسائل النمو. كل ما هنمو في محبة ربنا محبتي للناس هتزيد، وكل ما محبتي للناس هتزيد الغيرة تقل ولا تزيد؟ هتقل. طب أبعد عن ربنا محبتي لنفسي تزيد، وكل ما محبتي لنفسي تزيد إيه اللي هيحصل؟ هغير منكم واكرهكم واتمنى لكم الشر كمان. فالغيرة خطية مرة، الكتاب المقدس بيقول عليها خطية مرة. نمرة 2 محدش بيغير. واحد فيكم يقول لي ايه؟ على فكرة يا ابونا انا الحمد لله ما عندناش غيرة خالص في البيت، انا واخواتي رجالة في ظهر بعض. انا هتخيل انتوا قلتوا كده، وبعدين ايه اللي حصل؟ بعد ما بابا تنيح وراح السماء كاتب وصية وكاتب تعهد ومسجل في الشهر العقاري ان العمارة والمحلات كلها تبقى تحت تصرف اخوك الكبير، وهو اللي يوزع عليكم بحسب استحسانه. ربنا يخليك، ربنا يرحمك يا بابا. هبقى فرحان؟ بلاش دي يمكن زيادة شوية. ولا حاجة، بابا عمل كده حاجة، عمل قرعة عشان عندكم شقتين قبلي وشقة بحري وشقتين على المنور وشقة بحري، وعمل قرعة، وبعدين القرعة جت لأخوك في الشقة البحري، وانت اتخذت في الشقة القبلي اللي هي لما تفتح الشباك تلاقي المواسير بتاعت المنور دي. ده الرؤية الوحيدة اللي مسموحة لك، المواسير وشوية فيران على الحيطان. واخوك بقى ايه؟ جنينة ونافورة عشان اغيظك اكتر. انتوا واخدين بالكم؟ انت كنت بتقول ان عمري ما غير ما اخويا، ده اخويا سندي واخويا ظهري. لغايه لما اتحطيت في التجربه، بس لما اتحطيت التجربه وطلع اخوك يوسف ابو قميص ملون، لا كرهت الكتان وكرهته
وغيرت منه. فحتى اللي ما بيغيرش دلوقتي يطلب من ربنا ان ربنا يفضل محافظ على قلبه، لان ممكن في تجربة ما لما تتحط فيها هتلاقي نفسك بتغير. فما حدش فينا فوق الغيرة، بس راجعوا العلاجات. العلاج الاول بالرغم من صعوبتها لازم افضحها، يعني بالرغم من صعوبة فتحها لازم افضحها. 2 اشتكي نفسي لربنا ان قلبي ما فيهوش محبة. 3 النمو في محبة ربنا وتقتني ما يسمى